البداية باش تكون justement بالورقة الخضراء. اعطيني ورقة خضراء، مش على عايده، على الحال تو، الاحوال نتاع البلاد، improvisé comme ça. لا، ثم برشا حاجات، فما حاجات ايجابيه. معناها اليوم شفت خبر معناها لفت نظري، اللي هو انه الملاعبيه نتاع النادي الصفاقسي عملوا collecte لفايدة الصندوق الوطني لمكافحة الارهاب. هك التضامن نتاع المشاعر ومتاع كرمنا الامن وكرمنا الجيش وكرمنا الشهداء نتاع الكلام، ثم كل واحد يمضي في حال سبيله، وكنا قادرين نعملوه. اما انه يمروا للفعل، انه يصير collecte، معناها تعطي حاجة محسوسة الحقيقه. معناها هذه اول مرة يظهر لي من رياضيين تصير الحركة هذه فيما يتعلق بالصندوق الوطني لمكافحة الارهاب. وش قولك؟ فعلا الورقة الخضراء.